من أخطر التطورات التي حدثت في العالم والجزائر ليس منأى منها هي العولمة التي تأثرت في تصرفات الناس، ومن نتائج هذه العولمة هي الفضاء الأزرق بكل أنواعه. هذا الفضاء الأزرق هو حقيقة دخيل على المجتمع الجزائري، لكن أصبحنا نتعايش معه بكل حرية وأصبح جزءا منا. لكن الإشكالية المطروحة أن المواطن لم يستوعب إلى يومنا هذا مسؤولية سبابته على مستوى هذا الفضاء الأزرق. وبالتالي من هذا المنبر نحذر الناس أنه أي تعليق أو أي مشاركة أو أي سبابة يعني بإعجاب فيما يخص تعليق أو أي صفحة فيسبوك يمكن أن يجر به في المحاكم ويلقاه متابع في بعض الحالات بالمادة 87 المكرر المنصوص عليها في قانون العقوبات، في بعض الحالات والناس لقيناهم متابعين بالإشادة مثلا بأعمال إرهابية التي تصل عقوبتها في بعض الحالات ل20 سنة. هذا تعليق. والأدهى والأمر أن الناس يظنوا أنه لا يمكن الوصول إليهم، وهذا الشيء أصبح من الماضي. الجزائر تطورت من الجانب التكنولوجي، من الجانب الأمن السيبرياني الذي موجود في العالم كله، وبالتالي للوصول إلى لادريس ما يعرف عند التقنيين بلادريس ID أو لادريس IP من السهل بمكان الوصول إليها. وبالتالي الإشاعة أصبحت تجد أناس لها أذن صاغية لكن جاهلة بمطبات ما تقوم به. وبالتالي نحذر أنه أي تعليق يجب أن تكون مسؤول عليه، أي نقل خبر يجب أن تكون مسؤول عليه ويمكن متابعتك قضائيا. وبالتالي نقول هنايا أنه الشخص عندما يبادر إلى التعليق، ما نش نقولوا الناس ما تعلقوش، ما نش نقولوا الناس نكف حرية التعبير، لا بالعكس، حرية التعبير واضحة والقذف واضح ونقل الأخبار الكاذبة واضحة. وبالتالي يجب على كل شخص أن يكون مسؤول، هذا من جهة. ومن جهة ثانية أنه يكون مسؤول على جهازه، لأنه الجهاز مرتبط بالشخص، الأدرس IP مرتبطة بالشخص، الشريحة الهاتف مرتبطة بالشخص، الجواز السفر مرتبط بالشخص. ووصلنا إلى حد أن الناس تستعمل التعريفات الإلكترونية لأشخاص آخرين من أجل إدخالهم في مطبات هم في غنى عنها.